عتيقه، شتي نعمه واخا كتغوت راه قلبها طيب. ما عقلتيش نهار حلفت عليك بالقسم وفي الاخر حنات وجابتك معانا؟ لا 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 لا، ما رقدتش تريات. لا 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 لا. عتيقه اختي انت اللي كتعرفي تدوي معاها. ندخل الدريات ولكن ما ندخلش بوحدي، دخل معايا شي وحده فيكم. عتيقه نجي معاك انايا؟ لا. عتيقه تبغينا اختي نباتو في الزنقة؟ وانا غندخل ولكن 10 دقائق الا ما خرجت. لا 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 لا، شوفي ها انت هاكي هاد double الساروت عندي ياك، وتوكلي على الله وما يكون غير الخير. واخا يسير ولا تعسر. بسم الله. لا واش هي في الحبس وديري لي المشاكل وحله معاها تعسك تجي تجلس لي هنا في الدار وجهي بوجهها؟ واش غنقول لهم امي؟ نقول لهم امي ترى كدابه على كلشي. قال لهم امي ماتت في الحج وزير معايا. راه حصله حصله حصلت، خليها على الله. انا نعاود نعيط لك، انا نعاود نعيط لك دابا. قطع قطع نعاود نعيط لك. اختي نعمه السلام. شنو بغيتي؟ اش بغيتي؟ الله يرحم لك الوالدين اختي، لما حني في دوك الدريات راه حنا جالسين برا والغادي والجاي علينا. الله يعطيك الخير، سمحي لينا والله الا درنا شي حاجة سمحي لينا والله، ربي غفور رحيم والله. الله يرحم لك الوالدين. عتيقه كري دارك ودخلي وخرجي اللي بغيتي. الله يرحم باك، راني ماشي هي هذيك. الله يرحم باك عتيقه. لا ما اختي انا عارفك بنت الناس والله الا القلب الكبير، والله عارفك ما غاديش تخلينا وتسمحي فينا حنا وديك بنت الناس مسكينه حتى هي. صافي دخلي بصح اختي، صافي اختي من قلبك ياك نخلي لك معز عليك. حتى ديك الدريريه مسكينه معنا. الله يرحم لك الوالدين، ربي يخليك، الله يسهل عليك، الله يدير لك داكشي كله. واخا وعبد العالي مسكينه وندخلوا. عتيقه فاصلة عليك ولا صحاباتك عبد العالي ماشي سوقك، دخلي سوق راسك. واخا اختي واخا بيني وبين. سمحي لي سمحي لي نعمه اختي. عتيقه اختي فوقاش وانت ورا الباب؟ من التليفون. من التليفون. سمعتي كلشي؟ ولكن اختي انا ما سمعت ما شفت ما ريت ما شفت حتى حاجة، كوني هانيه. عتيقه هاد السر اللي سمعتي ما نبغي حتى شي واحد يعرفه. سيري. الله يرحم لك الوالدين، الله يخليك محس عليك. رضعت عليكم طالعوا. زيدي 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 زيدي. عتيقه وانايا؟ ويلي واش انت حمقى وانا غندوي عليهم ونخليك انت؟ زيدي زيدي حبيبتي.